نزيد انتماء ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. إذا ما كسانا الضياء بصبح غدونا بدورا نتيه صفاء. ويركض منا جميل الأماني ويغفو بعيدا جوار السماء، ويغفو بعيدا جوار السماء. فيا صحبتي والإخاء نشيدي فشدوا الوثاق لنحيي الرخاء. وكونوا على العهد نجني ثماره ونغرف من نابعنا بارتواء. قلوب كنقش الغيوم تنامت وفي إثرها الغيث يهمي سقاء. فيا رب بارك لقاءاتنا وزد حين نعشو بشط الوفاء.